السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة فيديو جديد وحلقة جديدة من بودكاست قصص اللعيبة. معانا النهاردة مصطفى صوصة. اخويا ازيك عامل ايه؟ عامل ايه؟ بقولك ايه؟ تمام الحمد لله. أول حاجة عايز أقول لك ألف مبروك على الصعود مع بلاك ستار، ودي خطوة حلوة ليك. وأنا عارف إن الدرجة الثالثة مش مقامك برضه، أكبر من كده. ألف مبروك. الله يبارك فيك. نبدأ النهاردة كده مع بعضينا. تمام؟ شوية أسئلة خفيفة كده. خفيفة؟ ما تقلقش مش هنخبط في حد. ماشي، اهم حاجة ما نخبطش في حد. تمام. مصطفى صوصة ايوه. قبل ما يبقى صوصة كان عامل ازاي؟ عايزين الحكايات اللي هي البدائية. لا عادي، كنت في النجوم، فما كانش فيه صوصة دي وما كانش لا فيه. احنا عايزين تاريخ القديم، يعني صوصة من البداية. هو من البداية لما قال لي قعدت في النجوم 12 سنة. دي كانت بدايته. هي بدايتي دوري بيبسي المدارس، ورحت فكنا بنلعب دوري بيبسي المدارس، فوصلنا نهائي تصفيات الجمهورية، فالتصفيات الجمهورية بتبقى في النادي هناك. فكنا بنلعب، خسرت في النهائي التصفيات، فخدونا للموهوبين. كان لسه السنه بتاع الفرقه 2003 دي بتتعمل جديد، تمام. فخدونا بقى الموهوبين وكده. فمن هناك بقى مضينا في النجوم. الكلام ده كنت من بدري، من 11 سنه او 12 سنه. يعني انت من المعمرين في النادي. لا انا قعدت في النجوم كتير قوي. عديت تحت ايد كابتن محمد الشيخ. اه طبعا. يعني... حضرت كابتن محمد شيخ من تحت جامد كمان، هو كان بيجيبها من تحت. ايوه. لا مدربين كتير عدت عليا يعني. طب مين اكتر شخص دعمك في حياتك؟ ابويا طبعا. ابويا من بدري جامد، يعني هو بيلف معايا الدنيا كلها. ربنا يخليه لك يا رب. طب ايه اكتر موقف، تمام، اكتر موقف صعب عديت بيه في حياتك ومحدش يعرف حاجة كده بينك وبين نفسك كده؟ ما حصل حوار في النادي النجوم وكده، ومحدش كان يعرفه خالص، او مش ينفع اقوله برضه. طب الموقف عدى ازاي من غير ما نتكلم عن حاجة؟ اتوقفت يعني احكي الموقف. اتوقفت اسبوع كامل او اسبوعين. كان كابتن ابراهيم عبد الصمد رئيس القطاع وقفني اسبوعين لحاجه حصلت في الاوضه بتاعت السكن وكده. وبعدها يعني هم كانوا قايلين ان انا اللي عامل كده. فبعد كده بعدها باسبوع عرفوا ان مش انا، حد تاني، لما رجعوا الكاميرات والكلام ده. ايوه. فعرفوا ان حد تاني، فكلمني بقى كابتن ابراهيم بقى. وكنت انا بقى ساعتها مروح من النادي بكلم ابويا بعيط، ازاي ما عملتش كده، فاهم، مظلوم بقى ومنهار بقى، وعمال اكلم ابويا. قال لي، راح كابتن ابراهيم قال لي انت موقوف اسبوع ومش هتيجي غير لما احنا نكلمك. قلت له خلاص ماشي، ومروح بقى زعلان. وكنت ساعتها بقى الفتره دي كنت قاعد في المنوفيه، يعني انا اصلا كنت في الجيزه، وخدنا سنه كده في المنوفيه. كان والدي واخد فرن وكده، فكنا قاعدين هناك. فروحت الكلام ده الساعه 12 بالليل، حتى مشيت من النادي، ما رضيش يبيتوني ومشيت تاني يوم. مشيت بالليل وروحت بقى، قعدت بتاع اكتر من اسبوعين. ولما عرفوا ان مش انا، كلمني بقى كابتن ابراهيم وكلم ابويا، وما تزعلش وحقك علينا بس ورجعت. كده بره هو والدك اصلا لاعب كوره؟ كان بيلعب كوره، بس ما عمي هو اللي كان مكمل في الكوره. عمي بس برضو جدي، يعني هو عمي كان لما كان في الاهلي زمان، كان في الاهلي وكده. فلما جدي الله يرحمه توفى، وعمي بقى وابويا وعمامي وكده ما رضوش خلوه يسافر القاهره عشان احنا قاعدين في سوهاج. ايوه. فما رضوش يسافر القاهره بقى، خليها في البلد وكده. قال له ما تسافرش، وخليك قاعد في بلد وشوف شغلك ومصلحتك وكده. بس طلع لعمي يعني. طلع لعب. طب هو لعب فين؟ عمي حسام، اسمه حسام البدري. لا هو لعب في الاهلي، كان في الناشئين بتاعت الاهلي وكده. بس ما كملش بقى، اللي هو كان في بدايته، يعني هو كان في البلد عندنا بيلعب وكده، وراح برضو الاهلي اختبارات والكلام ده، وكان مكمل في الاهلي بقى. ايوه. قعد فتره وبعد كده مشي، بس اللي هو ما مشيش، اللي هو ما راحش تاني اصلا، بطل يروح. مشاكل بقى في البيت والعيله وكده. تمام. طب ايه الحاجه اللي هي كسرتك بس علمتك؟ مش شرط الكوره. مش عارف. لا انا في حاجات كتير ما هو كلمه مش عارف دي وراها كلام كتير. لا في حاجات كتير حصلت، فاهم، ومن ناس صحابي جامد، فاهم.
كنتش اتوقع مثلا انهم يحصل منهم كده. وبعد كده بقى الدنيا اتغيرت، ما بقوش مثلا، ما بقتش اعملهم زي الاول. ايوه خلاص انت يعني يبقى انا اقرب الناس ليك، وتفضل تتكلم وتقول وتقطع فيا المشكله بس عدت يعني. المشكله ان انا عرفت بايه يعني. اللي قال لي واحد ولا يعرفني ولا اعرفه، بعت لي قال لي خد بص صاحبك بيقول عليك ايه، وسكرين كامل وسكرين فيديو وشغلان. بس بعد كده بقى الدنيا يعني الفيديو كان بيكلمني فيديو. طب لو رجع بيك الزمن، ايه الحاجه اللي تحب تغيرها؟ ما راحش النجوم. انت كده عايز تحبس نفسك. لا ما راحش النجوم. بس ده المكان اللي انت بدأت فيه برضه. انا عملوا معايا يعني، انا لولا النجوم ما كنتش هبقى صاص. ففعلا هناك الدنيا كانت في الفتره دي اصلا ناشئين النجوم من احسن ناشئين في مصر. ايوه دي حقيقة. وكنا مكسرين الدنيا، واتمرنا تحت مدربين من بنفيكا اللي هم حاليا ماسكين بيراميدز. ايوه فاتطورت جامد. بس هو بقى الاجواء اللي كانت جوه النادي والدنيا ومحدش بيمشي والكلام ده هي اللي كانت مرخمه الدنيا بس. فهو دي النقطه. طب ايه الاماكن اللي جات لك وانت في النجوم؟ لا الاماكن اللي جات لي وانت يعتبر لسه ناشئ. لا ما جاتليش حاجه وانا ناشئ. طب ايه الاماكن اللي كنت عايز تروحها وانت مش عارف تمشي؟ لا هو كده كان اي حد من فرقتنا او اي حد من الجيل بتاعنا كان لو مشي من النجوم كان هيروح يلعب في حته ممتاز. ايوه بس احنا اللي اتظلمنا عشان يعني كنا ممتاز به فاهم. وجات علينا فتره النجوم نزلت ثالثه، فالناشئين بتاعتنا ما كانتش متشافه جامد. حتى أيوة. السنه اللي لعبناها واحده بس جمهوريه، وبعد كده النجوم نزل فما لعبناش جمهوريه تاني. وكمان لعبنا جمهوريه واحنا صغيرين، كان السن بتاعنا صغير. ايوه كانش الواحد يعرف يعمل اي حاجه. لعبناها سنه واحده بس والجمهوريه اتلغت لينا وقعدنا بقى نلعب مناطق في جيزه وكده. طيب اول مره حسيت ان الناس بدات تعرفك؟ هو انا اصلا يعني هو الناس عرفتني كتير بسبب حوار التيك توك وكده. انا ما كنتش يعني انا الحوار التيك توك ده جه صدفه. انا كان معايا فيديوهات يعني انا كنت افتح تيك توك اتفرج على الفيديوهات عادي، ولا كنت اعمل صفحه ولا كنت اعمل حاجه. ففي حد صاحبي قال لي يا عم طب ما تنزل اعمل صفحه ونزل الفيديوهات دي عادي. قلت له يا عم عادي مش مهم، كده كده طول ما الفيديوهات معايا عادي. فانا ما اعرفش اي حاجه. الكلام ده مثلا من سنتين او من سنه ونص. فجيت نزلت فيديو لا الفيديوهات بتجيب 8000 مشاهده 6000. فانا كنت فرحان جامد، ده اول مره اشوف الكلام ده. فجي فيديو واحد اللي هو بتاع كنت بلعب دوره في الفيوم، وكنت عامل فيديو كده حد عمل لي فيديو رحت منزله، فجاب عدى مثلا حوالي 800000 وكده. فمن بعدها بقى الفيديوهات بقى كنت بفضل انزلها بتجيب لغايه ما لعبت بقى مع رجاله بقى الغزال وكده كان. ايوه فمن كلنا بقى تعرفنا وكده. كانت معاك. ايوه. طيب فيديو او موقف هو اللي عمل نقله في حياتك؟ فيديو او موقف؟ لا هو اللي عمل نقله في حياتي السفريه الاخيره دي بتاعت تربون والبطوله بتاعت الكينجز ليج. غيرت حاجات كتير يعني فاهم. هي سبب في تغيير حاجات كتير الفتره دي. يعني دي بتعتبرها الحاجه اللي نقلت جزء كنجاح؟ نجاح لي انا، نجاح ليك في حاجات كتير يعني. حتى في ناس كمان يعني، في حد كلمنا من هناك من السعوديه انا واتنين معايا في البطوله ان احنا نروح فرقه ممتاز به هناك وكده. بس كان فاضل شهرين والموسم يخلص. ايوه. فالراجل قال لنا لو كده السنه الجايه انتوا معانا. فممكن على بخصوص البطوله انا افتكر لك لقطه كنت انت وقعت وخالد رونالدو جري عليك. انا كتفي من مثلا حوالي من رمضان اللي قبل اللي فات وقعت عليه اتخلع. فاللي هو بقى ايه بقى الاربطه بتاعت كتفي ضعيفه بتخلع لوحده. ممكن مثلا اعمل جامب وانزل الاقي كتفي ده اتخلع بيتخلع لوحده. فخالد عارف النقطه دي كذا مره بتحصل قدامه. ايوه. فلما الكوره جت مع خالد، هي الكوره جت مع خالد اول ما كتفي اتخلع. خالد بيقول لي كتفك اتخلع، هو عارف خالد. قلت له رحت واقع في الارض راح مطلع الكوره. برضه خالد عشره يعني.
ما ركزتش في تفاصيل زي كده؟ لا ما ما حدش كان بيتنمر عليك مثلا وانت في الكوره، قال لك ده جسمه صغير؟ لا الكلام ده كتير. حصل موقف يعني، انا كنت في اختبارات الزمالك قبل ما اروح النجوم وقبل ما اروح كارثه مني برضه فاهم. كنت في اختبارات الزمالك، قعدت مثلا بتاع 6 اختبارات في الزمالك او 7. جيت في اخر اختبار كان ابويا معايا، كان تاني يوم عيد ميلادي. فانا عيد ميلادي ده في اخ كبير ليا اسمه مصطفى قحطاني جاب لي طقم الاهلي جديد. وكان اليوم ده يوم عيد ميلادي كان ماتش الاهلي والزمالك بتاع 4-2 للاهلي بتاع ابو تريكه أيوة. ووليد سليمان وكده. فكنت جايب طقم الاهلي بقى بالليل وفرحان، ورحت بيه اختبارات الزمالك. والله ازاي العظيم ده عملتها ازاي؟ والله لا ما كانش معايا لبس كوره خالص فاهم، وفرحان بالطقم. ما كنتش بقى انا نايم بالطقم، بس انت رايح مش تتقبل، انت رايح انا نايم بالطقم. بقول لك انا اول مره اجيلي طقم الاهلي وجديد والشيرت الابيض والتيشيرت الاحمر ونايم بيه، والصح رايح بيه الاختبارات. وقبل ما انزل بقى في واحده ابنها كان بيختبر معايا، قالت لابويا انت هينزل بالطقم ده عمره ما يتقبل. قال لها طب اعمل ايه احنا مش جايبين غيره. ابويا زعق لي قال لي انت جاي تجيب ده ومش عارف ايه، وبقى وزعلت انا عيطت. ايوه. كنت لسه صغير. فضلنا ندور في نادي الزمالك ان اجيب تيشيرت، اي تيشيرت عشان انزل بيه الاختبار، ما عرفناش. ابويا قال لي انزل خلاص امرك لله بقى. نزلت كنت جامد قوي في الاختبارات قوي. بس مش هتتقبل. المدرب قال لي جسمك صغير. مش عشان التيشيرت، لا انت ما جسمك اعرفش صغير. بقى هو جسمه صغير ولا عشان ايه بقى. طب ايه اللحظه او الموقف اللي خلاك ان انت هتسيب كل ده؟ يعني جه عليك وقت كده حسيت انك انت عايز تسيب كل ده؟ جت عليا لما سافرت المنوفيه، كنت في ثالثه اعدادي. يعني قبل ده كله كنت في ثالثه اعدادي وسافرت المنوفيه، وانا كنتش عايز اسافر بس كان لازم اسافر بقى عشان ابويا وكده. كنت واقف مع ابويا في الفرن وكده. فان انا كنت اصلا بروح التمرين يعني كنت بخلص الشغل هناك بيبقى 12 بالليل ل 6 الصبح، فبخلص واروح على التمرين، الحق تمرين ايه، ارجع على اكتوبر من المنوفيه لاكتوبر مثلا عشان تمرين 2 الظهر ولا حاجه. ايوه. فجت فتره ان انا اصلا ما بقتش قادر، ما بقتش قادر اروح التمرين ولا بقيت قادر اتمرن. وكرهت الكوره خالص، لو خلاص بقى انا لا اقعد بقى اكمل واسيب الكوره واشوف شغلي بقى واشوف اكل عيشي واقف مع ابويا واسيب الكوره. فدي الفتره اللي انا كنت فيها كاره الكوره اصلا، كنتش عايز العب كوره. بس اللحظه دي عدت على ناس كتير قوي. ما بس هو الحمد ما هي ما لله. كملتش بقى، ما بوظت الدنيا انا. خليت ابويا يتخانق هناك وسيبنا الشغل. هو اللي ساب الشغل. سيبنا الفرن خلاص ورجعنا الجيزه تاني. الحمد لله، بس ربنا برضه هو بيعوض من اكيد طبعا. الحمد لله. طب ايه الثمن اللي انت دفعته عشان توصل لمصطفى صوصه؟ لا هو هو حوار التيك توك دلوقتي فاهم. انا ما كنتش عايز اخش التيك توك ولا كده، عشان كل دلوقتي ما بشوف حد يشوفني الصوصه بتاع التيك توك، الصوصه بتاع الخماسي. انا اصلا ما بحبش الخماسي. أيوة. يعني انا بكره الكلمه دي، ولا عايز العب خماسي عشان ما حدش يقول لي مثلا الصوصه بتاع الخماسي. انا حابب الملعب الكبير، عايز اوصل مثلا العب ممتاز ان شاء الله. بس فانا يعني انا ساعات بكره التيك توك بسبب الكلمتين دول. ما بحبش مثلا حد يشوفني يقول لي الصوصه بتاع الخماسي، الصوصه بتاع التيك توك. بس دي بقى يعني انا حاسس باللي انت بتقوله. كاره التيك توك بسبب كده. طيب ننقل على، نخليك تطلع من الجو ده شويه. نطلع عشان خلاص. عشان صاحبك ذات نفسه زعل. طيب كلمه عمها جت ازاي ولا طلعت ازاي؟ والله هو الاغنيه كانت نازله، اللي هو الساوند نازل على التيك توك وكده. فانا عادي منزل فيديو بتاع الواحد على الواحد اللي هي في مزايا اللي هي بتاعت نجوم الشعر، ومنزل الفيديو. فلقيت الفيديو ضرب جامد، الفيديو جاب بتاع 8 مليون مشاهده. وكلنا بقى عملنا عليه يعني انا وخالد وكده. فالاغنيه بقى اتعرفت يعني بي انا وخالد وبلوز. فالكرة أيوة. بعد كده جه ترند اللي هو ايه، تاخد الكرة على الخط وتفضل تتحنجل كده. فخلاص اللي بيعمل كده خلي فهو بالك ده احمد مالك عملها ما بقول لك بقى، فخربت الدنيا بقى. اسم الحلقه على فكره عمها. طب وانت في الشارع حد قابلك قبل كده وبدل ما يقول لك مصطفى صوص قال لك عمها؟ انا بلعب انا في يعني السنه دي في البكاري كنا بنلعب ماتش باللعب العربي، خسرانين 4-1 والله العظيم، وماسك الكوره وعلى الخط
وكان في رجاله بره يلا يا عمها وعمها، وكل ما اخد الكرة بقى يشغلوا الاغنيه بره. طب هنلعب طيب، وخسرنا 4-1. زي عمها. يعني ايه في موقف محرج؟ انا قبل كده واحد يعني في ماتش بلاك ستار لما خدنا البطوله بتاعت 2005، نزلت انا لعبت الماتش ده النهائي، فانا وبتصور يعني بنتصور، لقيت في عيل صغير جاي بيقول لي افضل قول عمها في الفيديو. اقول انا اقول له ازاي يعني؟ طب لو عمها كانت شخص كانت هتبقى مين؟ شخص. خالد عمها. خالد عمها. خلاص هنمنشن له في الفيديو ده. بالظبط. طيب هطلب منك بقى طلب، اه هتقول 5 مرات عمها بس في 5 طرق. ازاي بقى؟ مره وانت غضبان. لا انت بتهزر كده. الواد طلبها منك في الفيديو. لا انت بتهزر يا عم، مش انا اللي بغنيها. لا انت مش هتغنيها، انت هتقول عمها بس وانت غضبان. ازاي يعني عمال انت غضبان؟ وانت غضبان. لا لازم تبقى غضبان. ما بعرفش ابقى غضبان. حاول. لا صعب. طب يا عم وانت فرحان. عمها. طب وانت زعلان. طب مفيش واحده وانت عندك غرور يعني غرور وانت لا، مغرور كده. لا مش طيب ايه اكتر حاجه بتديك دافع انك انت تكمل؟ بص، اول حاجه ان انا عايز اعمل حاجه لابويا وامي، فاهم؟ عشان افرحهم، عشان تعبوا معايا جامد. والناس برضو القريبين مني يعني بقى هم اللي بيدوني دافع، هم الناس الثلاثه اربعه اصحابي اللي هم بيقعدوا معايا دول عايزين ابقى حاجه، فاهم؟ مهما اي حاجه بتحصل. وابويا وامي برضو، فلازم يعني اكمل وابقى حاجه عشانهم، مش اكتر، مش عشان انا. طب قول كلمه لصاحبك اللي جاي معاك بقى. لا ده هو عارف ده. لا لازم تقول له كلمتين. ده شيكا، ده العيش، ده اغلى ماليه شيكا. طيب بتتعامل ازاي مع الضغط لما بتبقى انت مضغوط في حياتك؟ تاخد اسلوب. مش انا هتفضحنا، مش انا اللي باخدها. لا والله بص، يعني انا من النوع اللي انا بتاثر جامد، فاهم؟ يعني لو في مثلا حاجات مثلا مشاكل وكده بتاثر جامد، حتى في اللعب وفي اي حاجه. حوار الضغط ده بقى يعني بسيبها وتمشي زي ما بتمشي بقى، ما بحسبلهاش، فاهم؟ بقى جت بالسلبي بقى جت بالايجابي، فهي ونصيبها، ما بحسبلهاش خالص. يعني زي ما تيجي. بالظبط. طيب نفسك توصل لايه قدام الناس ويبقى انت من جواك وانت تبقى راضي اوصل ليه في الكرة؟ في حياتك عموما؟ لا طبعا اكيد نفسي ابقى العب دوري ممتاز واحترف بره يعني ان شاء الله، فعشان ابقى عملت حاجه لنفسي، فاهم؟ برضو حاجه كبيره يعني ان شاء الله لما نلعب دوري ممتاز، عشان ابويا برضو عشان امي كده. بس انا ما شفتكش وانت بتتكلم بتقول حتى طب عشان خاطر النفس انت. لا والله بص، انا اهم حاجه ابويا وامي، ربنا يخليهم. يعني نفسي ربنا يكرمني عشانهم، انا الوحيد برضو، فاهم؟ فعايز افرحهم وكده. ربنا يبارك لك فيهم. يا رب. طب تحب الناس تفتكرك بايه؟ اكيد بالسيره الطيبه. تفتكرني بيه يعني؟ طيب الشهرة غيرت فيك حاجة؟ فين الشغل؟ في الشغل. لا الناس بص، هو معظم يعني اللي بيتابعك ناس بتحبك وناس صغيرة طبعا. انت حسيت من جواك ان انت هتتغير او ان انت هتروح الشهرة بيك لو انت حتى هتغير فيك حاجة وحشة؟ انت تبقى مغرور حاجة جواك؟ ما بص، انا يعني حوار انا ببسط جامد وببقى فرحان جامد لما مثلا الاقي حد عايز يتصور معايا الكلام ده، ببقى مبسوط يعني. انا بالنسبه له كده مثلا حاجه جامده ان انا مثلا ده بيطلب مني صوره، لا انا ببقى فرحان بكده. انا مثلا ممكن استنى حد يقول لي انت عايز اتصور معايا، او ممكن مثلا لو شفت مثلا عيل صغير كده مكسوف يجي يقول لي عايز اتصور، اروح انا اقول له تعالى نتصور. انا ما ده حاجه حلوه يعني. طيب في ناس بعدت عنك بعد ما انت ما نجحت او حد ما اتمنالكش الخير ده؟ لا كتير والله.
يعني في ناس بعدت عنه. كتير ايوه. مش بعيدوا عني، يعني هم حسوا ان انا مثلا هتغير معاهم، وانا عمري ما كنت كده مع حد. والمشكله بقى جت ان هم بقى بيتكلموا في حاجات ما ينفعش يتكلموا فيها مع اي حد بقى. بس ربنا يستر عليهم بقى. طيب في حد نفسك تقول له شكرا من خلال البرنامج ده؟ الغزال. احمد غزال؟ لا، مين؟ بسام الغزال. بسام الغزال اه. بتاع فرقه فرقة الغزال، منتخب فرقه الغزال. ايه اكتر كومنت انت شفته والكومنت ده وجعك؟ مش فاكر. لا، هو في كومنتات سلبية كتير، يعني انا في كومنتات سلبية كتير، بس اكيد يعني ما يعني ايه كبر اكتر دماغي. كومنت انت شفته حسيت ان الكومنت ده يعني لمسك انت، حسيت ان الكومنت ده ضايقك اصلا؟ وكنت منزل صورة، كنت منزل فيديو بقى فيه لقطات بقى كباري والكلام ده، بس في الملعب الخماسي. فواحد دخل قال لي انت مش فالح غير في الخماسي والكلام ده، انما انت على الملعب الكبير ما ولا بتعرف تلعب ولا عندك فكرة وكده، فاهم؟ يعني هو كتب كومنت زي كده، انا مش فاكر بالظبط الكومنت ايه. ايوه. فده اكتر حاجة ضايقتني، ان انا اصلا ما بحبش الكلمة دي. فرحتك اكتر؟ اه طبعا ايوه. في ناس كتير قوي، ناس ما اعرفهاش وناس جامده يعني، دخلت مثلا في الكومنتات، مثلا في فيديو كده دخلوا كان يعني مثلا في فيديو، في كومنت حوده بندق معلق لي انا وخالد على الفيديو بتاع السعوديه. ايوه. ف الكومنت ده سؤال واجابه. انا هسألك سؤال وانت تجاوب بكلمه واحده. السوشيال ميديا. مالها؟ لا انا عايزك تقول لي اجابه ليها. مش فاهم. السوشيال ميديا كارثه. كارثه. ماشي. النجاح. النجاح حاجه حلوه طبعا. والفشل. كارثه برضه. الفشل ده اسوأ حاجه. طب والحب؟ مالناش دعوه بيه. طلع من جواك؟ من جوايا كمان. طب والصحاب؟ كلمه واحده. اجازه. على فكره هو قالها صح، حلوه. الصحاب في اجازه ما يشيك. طب وعمها؟ امامي. مش متابع معايا. انا عارف والله. مصطفى صاصا. لا، عمها مصطفى صوص. صح كده. طب لو حد بيتفرج علينا دلوقتي وحاسس انه تايه، هتقول له ايه؟ حاسس ان ايه؟ ان هو تايه في حياته. تايه في حياته. وبرضه هنقول ان هو في الكوره في المجال بتاعنا احنا، تقول له كلمه تنصحه بيها بايه؟ لا، ما هو اي حد يعني في مجال الكوره، ما اول حاجه تبقى قريب من ربنا عشان ربنا يقف معاك، وبعد كده بقى تفكرش في حاجه غير ان انت تفكر في نفسك، وتركز ان انت عايز توصل لحاجه. متضايقش نفسك ولا تحسبها مثلا ان انت عايز تبقى زي ده او زي ده او زي ده، انت تحسبها لنفسك انت. انا كنت فين امبارح وعايز ابقى فين بكره، او عايز ابقى فين النهارده بس. واهم حاجه بقى تبقى قريب من ربنا برضه عشان يقف معاك، مفيش حل غير كده. طيب قبل ما نقفل الحلقه، كلمه ليا انا بقى. انت اخويا الكبير وشخصيه محترمه والله ومكسر الدنيا في الملاعب، في صور وفيديوهات، وان شاء الله ربنا يكرمك ونشوفك كده بتصور في الممتاز باذن الله. ان شاء الله واكون بصورك باذن الله، ده شرف كبير ليا يا اخويا. ان شاء الله. اخويا، دي كانت حلقتنا النهارده مع مصطفى صاصا عمها، وان شاء الله الحلقه هتنزل يوم الخميس الساعه 10 على قناه ابو غزال على اليوتيوب. تزورونا. سلام.